عرفناك إيمانا ودينا إلى الدنا، وذلك لا يدنو له الموت والفناء. فهمناك محرابا وعلما ومنبرا، وذلك ما يسمو به المدح والثناء. سبرناك إصرارا ووعيا ونهضة، تقوض ليلا بالعباد تفرعنا. ومدرسة قد كنت تحتضن السماء، وتزرع أجيالا وتحصد موطنا. قضيتك الكبرى وقفت بها على صمود من الإيمان، ورثته لنا وأحببت هذا الدين. ذبت بروحه فذوبت حبا كل من كان مؤمنا، وأحببت هذا الشعب حتى ملكته وما ملكوه بالسيوف وبالقنا. تحب المصلى والصلاة، فيقتفي المصلون مسراكم إذا الشوق أذنا. هنا قد حفظنا العهد، عهدك سيدي، ومنبعك الساقي تفجرها هنا. رفعت لنا رأسا فعاش بعزة يكابر رغم العاصفات، ومنحنى مشيت كما يمشي أبو الفضل بالوفا لشعب رأى في دربكم غاية المنى. قفزنا على سور الجراحات كلها، وليس بنا من بالجراح تمسكنا، لأنك ابن الدين يا ابن محمد، ومنهجه ما زلت ومنهجه ما زلت منغرسا بنا، لأنك دين وانتصار إلى السماء. اتخذناك من بين المسالك ديدنا، سعيد أنا إذ جئت نبعك واردا، ولكن حزين أن أتيت مؤبنا. عندما تهطل عليك رحمة من السماء فأنت من اليتم بمكان، عندما تعاود هذه الرحمة الصعود من الأرض، هطلت علينا من سماك مناهلا لتزرع فينا من نداك شمائلا. هطلت من العليا وأحببت مرة تكون إلى العليا من الأرض هاطلا. ألا كنت تمضي غيمة بعد غيمة لنعتاد حمل اليتم إن كنت راحلا؟ فما بال هذا اليتم باغت دفعة وكبد أعماق اليتامى زلازلا. وما كنت أتلو صفحة بعد صفحة بروحك إلا كنت في الروح ماثلا. ومهما مضت هذه السنين بثقلها، فقد حملت معنى من الحب هائلا. تثبت وشما في القلوب وفي النهى، ومن يسكن الأرواح ما كان زائلا. وأوسعت آفاق الضمائر طيبة، إذا سد عنها ساحل صرت ساحلا. وبعدك يا روح المكارم إنني أراك هجرت المكرمات ثواكلا. وحيث يكون الحب فالفقد موجع، كأنك وقعت النهاية عاجلا. أبا جعفر مولاي، يا شمعة السخاء سكنت قلوب المعوزين منازلا،
وذكراك ملء السائرين بعطرهم، وزهرك في الأرواح ما كان ذابلا، أي حاملا مسك المحبة والتقى، تباركت فواحا وبوركت حاملا، غديرك يجري بالمعارف حوزة بها خيركم أمسى على الكل نازلا. أنا اليوم لا أرثيك إذ كنت أمة من العلم أحيت بالغدير المواحلا. ومن يجهل المعروف من أين يستقى؟ وإن كان ذا علم فقد كان جاهلا. وليس عظيما من يكمل نفسه، ولكن عظيم كامل صاغ كاملا. نصبت لفعل الصالحات منائرا، فكنت طريقا بالميامين حافلا. تقول لك الدنيا وأنت مودع، وللخير قد أركزت فيها دلائلا. تحيرت لا أدري بأية غرسة أجازيك، إذ خضرت أرضي جمائلا. أضمك في تربي لأنك بذرة ستخرج من بين التراب سنابلا. أرفع للسبع العليات روحكم، ستنزل غيثا من معاليك هاطلا. ومن كان بئرا فالقلوب له هوت، ودارت به طول الزمان خمائلا. رحلت على إثر الوداعي، هل ترى دعاك إلى دار تفيض تفاؤلا؟ إلى الموت في الدنيا تقاسمتما العنا، وخلفتما منا الدموع هواملا. وجرح على جرح من الفقد مؤلم، إذا لم يكن فقد الأحبة قاتلا. لنا الله وليتم العميق، ودمعة وحسرة مفجوع تهد الكواهلا. سلام على شمس الرسالة والتقى، ونجم سماء الطهر أصبح آفلا، وموجة نهر القدس تركض للعلا إلى الله تجتاز السدود مراحلا، وكوكب عرش الزهد شع بهاؤه، به الدين أمسى في الزمان مباهلا، وناموس درب السالكين وحسبه جلالا، وقد أضحى من الكبر عاطلا. يعيش حياة كالذين يحبهم، ويكرمهم خلف الظلام أناملا. فكان بما يحياه أنموذج التقى، وما كان إلا للفضائل فاعلا. تعالت له في الزاهدين خلائق، وما كان عن حق المساكين غافلا. وطالب بالحق الذي كان غائبا، وناشد معروفا وأنكر باطلا. بكوكبة كانوا إلى الدين عصمة، تجاهد عن حق العباد الغوائلا. إلى آخر الأنفاس قد كان ثابتا، وما كان عن آمالنا متنازلا. ولا كان مشغولا بغير همومنا، ولا كان في دين السماء مجاملا. سلاما أبا الأيتام، والمصطفى له مع اليتم شأن يستحث التكافلا. كهاتين جنبا للرسول مقامكم، كما قالها طه فقمت مراسلا تنادي: ألا هل كافل لميتم
يكون له المختار في الحشر كافلا، وكفلت جيشا من يتامى محمد يعد إلى آل النبي جحافلا. سلام على عبد الحسين الذي سما مكانا وأمسى بالمعارف عاملا. ثمال اليتامى واليتامى عيونه، فكم كان عنهم سائلا ومواصلا. أفاطم لو خلت اليتيم مكرما بكف رؤوف كان للحزن غاسلا، إذن لرفعت الكف منك بدعوة لمن كان عنهم في الحياة مناضلا. وكنت صلاة بل سلاما لروحه، وكنا لك نجري الصلاة مناهلا. نصلي على الهادي ثلاثا هدية إليه، عسانا قد رددنا الجمائل.